بس طعمه احلى بكتير. ده طرب بالمنديل الضاني. تعال نشوف عملناه ازاي. لحمه مفرومه وبصلايه مبشوره، وصفيت الميه بتاعها، وهبدا اقلب البصله كويس مع اللحمه، وهبدا افردها كويس كده. شويه ملح، فلفل اسود، ورشه جوز الطيب، ودي اختياري، واقلبهم مع بعض كويس، واضيف معاهم حته اللي هي الصغيره دي، واخدهم افرمهم تاني. بعد ما افرم اللحمه تاني هسيبها في التلاجة ترتاح ساعتين، وهبدا اقطع شويه سلطه، واقلب السلطه. نزلت عليها بملح، سماق، ورشه شطه. هنركن السلطه بقى دلوقتي كده، والبصل ننزل عليه بشويه بقدونس،